السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من بعد ما شفنا الفيديو الاولاني اللي كانت فيه لورلوج ميكانيك، شفنا الدور ديالها وكيفاش كنخدموها، عطينا دي زيكزومبل على الاستعمال ديالها. قلنا ليكليراج اكستيريور، ليكليراج بوبليك، قلنا لي بومب دوزوز، قلنا الفلتر اللي اللي خدمت به انا في الاكواريوم عندي. اي تي بي يمكن ليك تخدموا بها. غندوزو باش نربحو شويه ديال الوقت. حاولت انني نرسم الشيما ونقادها. حطيت لامبلونطاسيون الماتريال اللي غنخدمو به. غنخدمو بواحد ديجانكتور موديول مانيتو تيرميك 4 بول. غنخدمو بواحد ديجانكتور موتور، وغنخدمو بورت بروتيكسيون ديال الموتور، وغنخدمو بالكونتاكتور. هاد الكونتاكتور هو اللي يتحكم لينا فيه لورلوج ميكانيك باش يدور لينا الموتور. هنا خدينا ديجانكتور. هادي لا شيما د بويسونس. كنفرقو ما بين الشيما د بويسونس والشيما د كوموند. الشيما د بويسونس كيكون فيها غير ديجانكتور والكونتاكتور والموتور غالبا، يعني كيكونوا ثلاثه ديال لي زاكسيون غالبا: ديجانكتور موتور، كونتاكتور، اي الموتور ديريكتومون. سوا يكون كونتاكتور سوا يكونوا جوج. الا كنا غنديرو دو سونس د مارش ولا نديرو ايطوال تريونغول. هنا عندنا لا بارتي كوموند. قلنا ديجانكتور مانيتو تيرميك 4 بول، قلنا ديجانكتور موتور، قلنا كونتاكتور، قلنا موتور افيك لي بورن ديالو. هنا ديجانكتور ديال لا كوموند، وهنا عندي اورلوج يعني لا بوبين ديال لورلوج. كما كنعرفوا الا مشينا للدوك تكنيك، دوكومون تكنيك ديال لورلوج، غنلقاو لورلوج كيخدم بال 220. وفي انواع، يعني كاينه ديال 220 كاينه ديال 24. خاصنا ناليمونتيها ديريكتومون، خاصها ديما هي تبقى اليمونتيا. وفي السيركوي ديال الكونتاكتور، الشين سيكوريتي ولا لا كوموند ديال الكونتاكتور اللي هنا نتحكموا به في الموتور، هو فينا ندخلو الكونتاكت انفيرسور ديال هاد لورلوج. دونك هاد الانفيرس هاد لورلوج يتحكم لينا في الكونتاكتور طرفير هاد الكونتاكت. وفي لاشين سيكوريتي غنديرو واحد لا ريديرجونس. دونك لا ريديرجونس كيكون غالبا نورمالمون فيرمي، كيكون نورمالمون فيرمي باش نديرو سيكوريتي بوزيتيف، باش ما يتقطعش لينا الخيط. وفاش نجيو نوركو على لا ريديرجونس ما يتاكسيتي لينا والو. وليطا تاع الديجانكتور بينا ناخدوه نورمالمون اوفير، لانه لقينا باش غنطلعو الديجانكتور ديالنا هيتسد هاد الكونتاكت، دونك يدوز الضو. هذا لاشين سيكوريتي. وهنا الكونتاكت ديال لورلوج ديالنا. لقينا فاش غنديرو تي بي غنعرفو غنشوفو واش غناخدوه نورمالمون فيرمي ولا نورمالمون اوفير. غنشوفو الرولي ديال هاد الرولي عندها واش الا عطينا الضو اكسيتا او لا، ولا كيبقى في ليطا ديالو الانيسيال اللي هي هادي. دونك نخليوها حتى التي بي. وهنا لا بوبين ديال الكونتاكتور. الا كان عندنا لا بوبين ديال الكونتاكتور اس سي 1 دي 09 بي 7، دونك غتكون ديال 220. هي 220 هي لاليمونطاسيون ديالها. ببساطه كما قلت لك، انا راني حاولت نرسمها ونوجدها باش نربح الوقت وما نضيعوش بزاف في الوقت في الشرح. سيركويت بويسونس، سيركويت كوموند. ببساطه نتمنى انني ما نسيتش شي حاجه. قلت لا ريديرجونس، حيدت لي كوميداتور لي بوطون بوسوار باش يبقى عندي لا كوموند غير بلورلوج. دونك لورلوج هي اللي كتحكم ليا في البوبين. وغنشوفوها، غنشوفو حتى التيبي ما عرفتش نخدمو بالكومتاكتور بالكوميتاتور عفوا، اولا نخدمو ديريكتومون بلورلوج. المهم كيبقى واحد التساؤل حتى التيبي، حتى الوقيته فاش غنديرو ليكزيرسيس بالتيبي ونشوفو واش اشنو غنديرو. نتلاقاو في التيبي، نطلعو لاتولي ونبداو نكابليو. مرحبا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد ما شفنا الشيما الكتريك وشفنا كيفاش يمكن لينا نكابليو هذا اللي هو اورلوج ميكانيك، دزنا لا بارتي براتيك. لي بارتي براتيك جبنا فيها ديجانكتور 4 بول مانيتو تيرميك نوتر، الفاز الاول، الفاز الثاني، الفاز الثالث، اولا ال 1 ال 2 ال 3، اولا كيما كيسميو ار اس تي. من بعد ديجانكتور مانيتو تيرميك درنا ديجانكتور موتور. الديجانكتور موتور غنليو ديريكتومون الكونتاكتور. خدينا الفاز الاول مشى للبول الاول، البول الاول، بول الثاني للثاني، بول الثالث للبول الثالث. ونفس الشيء في لاسورتي تاع الديجانكتور موتور، خدينا لاسورتي الاولى دينا لونطري الاولى في الكونتاكتور، ولاسورتي الثانيه دينا لونطري الثانيه في الكونتاكتور، ولاسورتي الثالثه في الديجانكتور موتور دينا لاسورتي الثالثه. وحاولت نبين الخيوطه بلي كولور باش كلشي يفهم وما يكونش اشكال. هذا مما يتعلق بالبويسونس. ندوزو
نكابليو لا بارتي بويسونس ديال الديجانكتور اللي غنخدمو به لا كوموند اللي قلنا هذا هو اللي غنخدمو به لا كوموند. اون فوا نكابليو لا بارتي بويسونس تاع لا كوموند يعني الديجانكتور نطلقو الضو في الديجانكتور، غنشرحو اشنا هما لي كومبوزون اللي كيدخلو معنا اللي يدخلو معنا في لا كوموند. ندخلو واحد لورلوج، لا ندخلو واحد اغي ديرجونس، ناخدو هاد لورلوج واحد اغي ديرجونس. هذا ناخدو كوميتاتور باش نديرو مارش اري، ونشوفو الكونتاكت اللي قلنا ديال لورلوج اللي يخدم لينا مود اوتوماتيك، ومن بعد نشوفو الديجانكتور نشوفو الموتور باش نديرو تيبي براتيك. هنا خدينا 220 الديجانكتور ديالنا، قلنا لاري ديرجونس ديالنا هذا هو لاري ديرجونس، هذا هما لي كونتاكت ديالو، كونتاكت نورمالمون فيرمي. هذا الكوميتاتور ديالنا لا بوت كوموند ديالو. دونك هادو باش نخدمو لا بارتي ديال لا كوموند سكيل فيه اغي ديرجونس باش نحبس كلشي، اولا الكوميتاتور باش ندير مارش وندير لاري. شنو كيتبقى لينا دابا؟ دونك ناخدو الفاز ديالنا كما شفنا في الشيما، ناخدو الفاز ندخلو هو الاول لاري ديرجونس باش لاري ديرجونس يقطع لينا على كلشي، من بعد منو ناخدو الكوميتاتور، و باراليل مع الكوميتاتور غناخدو كونتاكت تاع لورلوج وندير ديك الساعه نجيو لا بوبين ولا نجيو الكونتاكتور ونسيري مع لاري ديرجونس غناخدو الكونتاكت تاع الديجانكتور ديالنا باش الا كان شي مشكل ولا شي حاجه يقطع لينا الضوء. نتلاقاو من بعد. مزيان. دونك هنا ناخدو النوتر نليو لا بوبين A2 ديال الكونتاكتور ونليو لا بوبين ديال لورلوج. ناخدو الكونتاكت ديال ليطا من بعد ما خدينا الفاز من الديجانكتور عطينا لاري ديرجونس، من بعد عطينا ليطا ديال الديجانكتور، غنجيو دابا للكوميتاتور هو فاش غنعطيولو شوا الكونتاكتور ديالنا، اولا باش نربحو الوقت وما نطولوش في الفيديو غنحيدو حنا لا كوموند ونخدمو ديريكتومون بلورلوج اللي هي لا كيستيون اللي هي الدرس ديال اليوم. دونك خدينا لا سيكوريتي ديالنا اللي درنا فيهم جوج اري ديرجونس و ليطا تاع الديجانكتور، وغندوزو الكومان تاع لورلوج ميكانيك لينا باش نربحو الوقت والفيديو ما يطولش علينا وما نربح ما عندناش معلومه ديجا مبارطاجيه في الفيديو اللي قبل ديال الديماراج ديريكت. دونك ديال لا كوموند هنا غنمشيو للكومان تاع الكومان ديال لورلوج ميكانيك، ناخدو كما قلنا باش انني نكابلي خاصني نورك على هاد لوترو اللي كاين هنا، هذا اللي كاين هنا نورك عليه مزيان لتحت، ندخل ها هو شد صافي الوصول لا سورتي تاع الرولي. اول حاجه بعدا نتاكدوا من ليطا تاع الرولي ديالنا، نتاكدوا واش الرولي فريمون خدام ولا لا. دونك نورمالمون 2 مع 3 سي اكسيتي نو
دونك 2 مع 3. دونك في ليطه العاديه عندنا 2 والان هي اللي مكسيتيها. دونك اين فوا كتجي لاليمونطاسيون الرولي كيتحرك، دونك غادي ناخد انا 2 و 3. هنا كيستيون سامبل ديال كل واحد كيما يترز لي رولي ديالو. دونك سي جوست انا نعرف شنو هو كونتاكت انفيرسور، نعرف فين هو الكومان وفين هو نورمالمون اوفير نورمالمون فيرمي. دونك نفس القضيه. اخر حاجه اخر ايطاب هي انني نمشي ديريكتومون للكونتاكتور. صحيح هنا في الشيما شفنا بزاف ديال لي تريك، كنا ناقشنا بزاف، ناقشنا مزيان، وفي البراتيك خدينا السامبل باش نفهمو تو سامبلومون. باقا لينا حاجه وحده هي اننا ناخدو الفاز وناليمونطيو لورلوج ديالنا. هاد لورلوج ميكانيك فيها مشكل واحد. دونك parmi les inconvénients ديالها انا خاصها تبقى ديما ماليمونطيه. دونك لاليمونطاسيون اللي حنا دابا كنكابليو، هاد لاليمونطاسيون دابا اللي عاطينا خاصها تبقى ديما بيرمانونت، خاصها تكون شي اوندولور ولا شي باتري اوندولور باش ما تقطعش عليها الضو، لان فوق يتقطع الضو على لورلوج الساعه اللي كاينه في الوسط كتوقف كتحبس. دونك ها سالينا التيبي تاعنا كيبقى لينا كيخصنا نجيبو غير لاليمونطاسيون للديجانكتور من الفوق. اشنو درنا كتذكير؟ خدينا ديجانكتور مايزوتيرميك تريفازي، خديناهم عطيناهم للديجانكتور موتور، خرجنا من الديجانكتور موتور عطينا للكونتاكتور ديالنا، ومن بعد الكونتاكتور غنعطيو ديريكتومون للموتور، هي اللي مازال ما درناش. وخدينا من الديجانكتور موتور ديفيزيونير لانو برانسيبال لنا، خدينا 220 عطيناها للديجانكتور مودولير ديجانكتور ديال لا كوموند. من بعد الديجانكتور ديال لا كوموند كاين الفاز وكاين النوتر. الفاز والنوتر بجوج بيهم عطيناهم للمكانه ديال لورلوج باش تخدم، يعني لي بورن داليمونطاسيون كما كيتبين في الراس في الديسان تاع لورلوج. وخدينا النوتر عطيناه لابوبين ديال الكونتاكتور باش اكسيتي لينا. وخدينا واحد الفاز اللي هيكون ديال لا كوموند اللي هيدوز من لاري ديرجونس اللي هو نورمالمون فيرمي، وهيدوز على ليطا ديال الديجانكتور اللي خاصنا نشوفو بعدا واش هما جوج ولا جوج. كيفاش يمكن لينا نشوفهم؟ كيما عرفنا ليطا تاع الكونتاكت، لاننا خاصنا نعرفو هاد الكونتاكت ديال الديجانكتور موتور فين هما فيهم اللي مسدودين، فين هما اللي نورمالمون فيرمي. دابا هادو نورمالمون فيرمي، يعني ديما باش كيكون الديجانكتور طايح كيكونوا تسدو. حنا بغينا نورمالمون اوفير، اون فوا يكون الديجانكتور طالع، بينما باش يكون الديجانكتور طالع يكونوا ميكسيتين، باش يكون الديجانكتور طايح ما يكونوا كيأكسوني ما والو. دونك هنا سالينا التيبي تاعنا، نجيبو كيما قلنا لي كابل داليمونطاسيون اليمونطيو السيستيم ديالنا، نجيبو الموتور تريفازي، نراكورديو الموتور تريفازي ديالنا باش نديرو التيست، ونديرو لي سي بلورلوج